لا يحمل الحقد من تعلو به الرتب، ولا ينال العلا من طبعه الغضب. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. هؤلاء أهل الإيمان عند أن يحصل غضب لهم وإذا ما غضبوا هم يغفرون. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والكاظمين الغيظ، والغيظ الغضب، يكظمون غيظهم ويعفون عمن أساء إليهم. السيد هو الذي يملك نفسه عند الغضب ولا يغلبه غضبه. ولهذا قال بعض السلف: الغضب مفتاح كل شر. لأن الإنسان حينما يغضب يكون منفعلا وتكون أخلاقه سيئة، قد احمر وجهه وتغيرت هيئته وصورته، وربما بدت منه الكلمات البذيئات، فإذا سكت وجاهد نفسه وكظم غيظه ستر الله عورته حتى لا تنكشف عورته، وحتى لا يعرفه الخلق أنه عجول وأنه غضوب وأنه لا يستطيع أن يجاهد نفسه ولا أن يتحكم على رأيه وعقله. الغاضب إذا غضب وهو في حال غضبه الشديد ربما دعا على نفسه وربما دعا على أهله وأولاده وزوجته، وربما أيضا حطم وكسر ما أمامه من القدور والصحون والآنية من شدة غضبه، بل يدعو على نفسه بالهلاك. كم من شخص يدعو على نفسه بالهلاك وبالموت. المرأة تختصم مع زوجها فتدعو على نفسها بالهلاك والموت، وربما دعت على أولادها بالهلاك. وربما الزوج إذا تخاصم مع أبيه ربما أيضا أغضب أباه وأسخط أباه وخرج على أوامره وعلى أوامره ونواهيه. ولو يعجل الله للناس الشر بالخير استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم. ولهذا من أضرار الغضب أنه يا إخوة أنه يسبب الأمراض الخطيرة المستعصية على الإنسان. فمرض السكر غالبا يكون عن طريق الغضب، وهكذا ايضا الضغط، وهكذا الجلطات التي ربما ادت بالانسان عند ان يغضب جاءته جلطة فكانت نهايته وكانت سببا في موته. انظروا الى الغضب والى شؤم الغضب. ربما يتكلم الغاضب بكلام كفري في حال غضبه. خطبة الجمعة من مسجد الصفوة بمدينة ذمار للشيخ الفاضل أحمد بن حسن الريمي حفظه الله ورعاه، بعنوان ذم الغضب، في 9 من شهر المحرم لعام 1442 للهجرة النبوية، على صاحبها الصلاة والسلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام
إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، في هذه الجمعة المباركة سيكون حديثنا بمشيئة الله رب العالمين عن موضوع عظيم نحتاجه جميعا. هذا الموضوع من الأهمية بمكان، يحتاجه الرئيس والمرؤوس والتاجر والموظف والذكر والأنثى والطالب والمدرس، لا يستغني عنه أحد، وهو موضوع الغضب وما يتعلق به. وسأذكر بإذن الله عز وجل قبح الغضب وشؤمه وأسبابه ومضاره وعلاجه، فما أحوجنا إلى معرفة هذا الموضوع، لأن كثيرا من الناس يعتريهم الغضب، لكن لو وقفوا عند شرع الله لسعدوا في الدنيا والآخرة. أيها الإخوة، الغضب ضد الرضا، والمراد بالغضب هو غليان دم القلب طلبا لدفع المؤذي عند خشية وقوعه، أو طلبا للانتقام من المؤذي عندما يحصل منه الأذى، فيحصل الانتقام من المؤذي بعد وقوعه. هذا تعريف الغضب. والغضب يا إخوة ينقسم إلى قسمين: الغضب المحمود، والقسم الثاني الغضب المذموم. أما المحمود فأن يغضب الإنسان لله عز وجل غيرة لدين الله وحمية لدين الله ونصرة للحق، فهذا غضب محمود. حتى إن الإمام الشافعي رحمه الله يقول: من استغضب، أي إذا حصلت أفعال تغضب الله أمام الإنسان ولم يغضب، من استغضب فلم يغضب فهو حمار، أي في الغضب المحمود. وكلامي عن الغضب المذموم.
أما الغضب المذموم فهو أن يغضب الإنسان لغير الدين، لغير الحق، أن يغضب لدنيا فانية، أن يغضب لأمور تافهة، لأسباب مادية. فهذا هو المراد بالغضب وذمه. أيها المسلمون، لقد وردت أدلة كثيرة من الكتاب والسنة وأقوال سلف الأمة في ذم الغضب وقبحه ومضاره. ورد الشيء الكثير. أما القرآن الكريم فيقول ربنا في كتابه الكريم ممتدحا عباده المؤمنين، قال تعالى: والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. هؤلاء هم أهل الإيمان. عند أن يحصل غضب لهم وإذا ما غضبوا هم يغفرون. ويقول ربنا أيضا تبارك وتعالى: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والشاهد: والكاظمين الغيظ، والغيظ الغضب، يكظمون غيظهم ويعفون عمن أساء إليهم، بل ويحسنون إليهم. ويقول أيضا ربنا جل جلاله في كتابه الكريم في وصف عباده: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. يقولون الكلام الطيب الذي به يسلمون، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ويقول أيضا ربنا في كتابه الكريم ممتدحا لنبيه يحيى، يقول الله مخاطبا لزكريا: فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. فوصف الله نبيه يحيى عليه الصلاة والسلام بهذه الصفات الطيبة المباركة العظيمة، ومن ذلك قال وسيدا. قال عكرمة في هذه الآية قال: السيد هو الذي يملك نفسه عند الغضب ولا يغلبه غضبه. يقول عنترة الجاهلي: لا يحمل الحقد من تعلو به الرتب ولا ينال العلا من طبعه الغضب. أيها الإخوة الأكارم، وهكذا وصف الله الكافرين بالحمية الجاهلية، بالغضب والحنق. قال ربنا في كتابه الكريم: إذ جعل الذين كفروا
في قلوبهم الحمية، حمية الجاهلية، فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها. أيها الناس، إن هناك فرقا بين صفات أهل الإيمان وبين صفات أهل الكفران، ولهذا يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم وهو يرغب عباده المؤمنين في هذه الخصال الكريمة من الحلم والعفو، ويحذرهم من الجهل ومن الغضب. يقول ربنا في كتابه الكريم: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها، أي هذه الصفة وهذه الخصلة، وما يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ولهذا يقول عبد الله بن عباس كما ثبت ذلك عنه، كما في تفسير الإمام الطبري عند هذه الآية الكريمة: وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: أمر الله المؤمنين بالصبر عند الغضب وبالحلم عند الجهل وبالإحسان أو بالعفو عند الإساءة، فإذا فعلوا ذلك أي أهل الإيمان، فإذا فعلوا ذلك عصمهم الله من الشيطان وخضع لهم عدوهم كأنه ولي حميم. أيها الإخوة الأكارم، وهكذا وردت الأحاديث العظيمة في الاتصاف بهذا الخلق الذميم وهو الغضب. نعم إخوة الإيمان، فقد روى الإمام البخاري والإمام مسلم في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالصرعة، أي الذي يصارع الرجال، ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. هذا هو الشديد، هذا هو الذي يسود الناس بحلمه، يسود الناس بعفوه، يسود الناس بأخلاقه الجميلة. نعم يا إخوة الإيمان، وفي الصحيحين أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله أوصني، يطلب وصية من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فيقول له الرسول: لا تغضب، ثم يعيد مرة أخرى: أوصني يا رسول الله. قال: لا تغضب، لا تغضب، فردد مرارا وهو يقول له: لا تغضب. وفي مسند الإمام أحمد عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله أوصني. قال: لا تغضب. قال الرجل أي الذي أوصاه الرسول: قال: ففكرت في قول النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال لي: لا تغضب. قال: وإذا بالغضب يجمع الشر كله، وجدت الغضب يجمع الشر كله. ولهذا قال بعض السلف: الغضب مفتاح كل شر. وهكذا إخوة الإيمان في مسند الإمام أحمد عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم
أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أخبرني بكلمات ينفعني الله بهن ولا تكثر علي فلا أنسى ذلك، أو حتى لا أنسى ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنب الغضب، أي أسباب الغضب. قال: ثم قلت: يا رسول الله، علمني كلمات لعل الله أن ينفعني بهن ولا تكثر علي لا أنسى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنب الغضب. سبحان الله. وعند الإمام ابن حبان عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال رجل: يا رسول الله، ما الذي يمنعني من غضب الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: لا تغضب. ومعنى الحديث أنك إذا غضبت فقد يغضب الله عليك. إذا غضبت على خلقه وعلى عباده يغضب الله عليك عياذا بالله من غضب الله. أيها المسلمون، وهكذا أيضا عند الإمام الطبراني وعند ابن أبي الدنيا في كتابه الغضب من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كف غضبه ستر الله عورته. ومن كف غضبه في حديث طويل وفيه: ومن كف غضبه ستر الله عورته. لأن الإنسان حينما يغضب يكون منفعلا وتكون أخلاقه سيئة، قد احمر وجهه وتغيرت هيئته وصورته، وربما بدت منه الكلمات البذيئات. فإذا سكت وجاهد نفسه وكظم غيظه ستر الله عورته حتى لا تنكشف عورته، وحتى لا يعرفه الخلق أنه عجول وأنه غضوب وأنه لا يستطيع أن يجاهد نفسه ولا أن يتحكم على رأيه وعقله. لهذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ومن كف غضبه ستر الله عورته. إخوة الإيمان والإسلام، وفي الصحيحين عن سليمان ابن صرد رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم ورجلان يتسابان، أحدهما يسب صاحبه، قد احمر وجهه وانتفخت أوداجه. هذه حالة الغضبان. نعم، انتفخت أوداجه واحمر وجهه، وإذا به يسب صاحبه أمام من؟ أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقول الرسول: إني لا أعلم كلمة لو قالها، أي هذا الذي يسب الذي في حال غضبه، إني لا أعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد. لو قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لأن الغضب من الشيطان. لهذا فقيل للرجل: ألا تسمع ما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أي فتستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. فقال ذلك الرجل الذي في حال غضبه: قال: لست بمجنون. وهكذا يبرر الغاضب موقفه، يقول: ليس بي جنون. إذا قيلوا: اتق الله يا هذا، اتق الله، كف عن السب، كف عن الغضب، إذا به يزداد غضبا والعياذ بالله. ولهذا أيها الإخوة، الغاضب إذا غضب وهو في حال غضبه الشديد ربما دعا على نفسه، وربما دعا على أهله وأولاده وزوجته، ربما أيضا حطم وكسر ما أمامه من القدور والصحون والآنية من شدة غضبه، بل يدعو على نفسه بالهلاك. وقد روى الإمام مسلم في صحيحه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدعوا على أنفسكم، ولا تدعوا على أولادكم، ولا تدعوا على أموالكم،
لا توافقوا ساعة من الله يستجاب لكم فيستجيب لكم عطاء. قال فتوافقوا أي تلك الدعوات. هكذا إخوة الإيمان كم من شخص يدعو على نفسه بالهلاك وبالموت. المرأة تختصم مع زوجها فتدعو على نفسها بالهلاك والموت، وربما دعت على أولادها بالهلاك، وربما الزوج إذا تخاصم مع أبيه ربما أيضا أغضب أباه وأسخط أباه وخرج على أوامره وعلى أوامره ونواهيه، ربما دعا على نفسه بالموت. ولو يعجل الله للناس الشر بالخير استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم. قال ابن القيم هذه الآية قال عنها السلف هو الرجل يدعو على نفسه وولده وأهله في حال غضبه. قال ولو استجاب الله له لأهلك وأهلك على من يدعو عليه. قال ولكن الله لا يستجيب له ذلك الدعاء. لماذا؟ قال لعلمه بأن الداعي لا يريد الهلاك، لا يقصد الهلاك في دعائه، ولكن اعتراف الغضب. فالله لا يعجل هلاكا ولا هلاك على من يدعو عليه، وهذا من رحمة الله بعباده. أيها الناس، في الصحيحين عن أبي بكر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يقضي حاكم، وفي رواية لا يقضي أحد بين أحد وهو غضبان. لا يجوز للإنسان أن يتولى أن يقضي وأن يحكم بين الناس في حال غضبه، لأنه قد يميل عن الحق بسبب الغضب الشديد. وهكذا الرجل ربما طلق زوجته في حال غضبه، وإذا كان الغضب قد أغلق عقله لا يقع منه الغضب في الشريعة الإسلامية، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا طلاق في إغلاق، أي إذا أغلق عقل الإنسان. وقال كلمة الطلاق ثم قيل له طلق، قال أنا ما طلقت. قالوا إلا سمعناك نطقت بالطلاق. هنا لا يقع منه الطلاق لأنه في حال غضب شديد، فالغضب سيطر على عقله. انظروا إلى شؤم الغضب وإلى قبح الغضب، يسيطر على القاضي، على الحاكم، على الرجل حتى يطلق وهو لا يشعر بذلك. وربما ارتعدت أيضا مفاصله ويداه، وأيضا يرتعش جسمه. الغضبان بعض الناس إذا غضب يكون هكذا يرتعش حتى يكاد أن يسقط. ولهذا من أضرار الغضب أنه يا إخوة أنه يسبب الأمراض الخطيرة المستعصية على الإنسان. فمرض السكر غالبا يكون عن طريق الغضب، وهكذا أيضا الضغط، وهكذا الجلطات التي ربما أدت بالإنسان عند أن يغضب جاءته جلطة فكانت نهايته وكانت سببا في موته. انظروا إلى الغضب وإلى شؤم الغضب. ربما يتكلم الغاضب بكلام كفري في حال غضبه، كيف ذاك؟ إما قولا وإما فعلا. أما الأقوال كأن يقول، كأن يسب أو يطلق أو يشتم أو يستهزئ أو يسخر بلسانه من أقواله المحرمة ومن الكلمات الشديدة. وأما بأفعاله فربما قتل عند الغضب، وربما ساب، وربما ضرب، وربما اعتدى أيضا على الآخرين بسبب غضبه عياذا بالله من ذلك. لهذا كم حذر السلف من الغضب وكم لهم من الكلمات النيرات في هذا. لعلي أذكر بعد قليل إن شاء الله. أقول ما سمعتم واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين.
عباد الله، إن السلف الصالح كانوا يحاسبون أنفسهم ويقفون عند شرع الله رب العالمين، وكان الواحد منهم يجاهد نفسه ويعمل بهذا الدين بقدر ما يستطيع. فسبحان الله ماذا أعطاهم الله من الخير والفضائل، وكيف رفعهم رب العالمين في الدنيا والآخرة لإخلاصهم وصدقهم وتمسكهم بهذا الدين. ومن ذلك مثلا في باب الغضب، هذا مورك ابن عبد الله العجلي رحمه الله تعالى كان يقول: إني لقليل الغضب، ولربما مرت سنة ما غضبت مرة واحدة. وكان يقول: وكنت إذا تكلمت بكلمة غضب قال أندم عليها إذا رضيت، أي لو حصل في رأس السنة أو في السنتين أني غضبت مرة أحاسب نفسي وأجاهد نفسي وأعاتب نفسي على تلك الغضبة التي بدرت مني. وكان عبد الله بن عون كما ذكر ذلك الإمام الذهبي رحمه الله في نبلائه عن ابن عون أنه كان لا يغضب من شخص، لا يغضب. قال: وكان إذا غضب، إذا حصل وإنسان يعني زاد عليه في الكلمات حتى جعله يغضب، قال: وكان إذا اشتد غضبه على شخص يقول: بارك الله فيك، ويقوم: بارك الله فيك. إذن يا أخي انظر في حال الغضب يخرج ويقول: بارك الله فيك. ولما حصل ما بين علي ابن أبي طالب رضي الله عنه وما بين فاطمة رضي الله عنهما، حصل سوء مفاهمة كما يحصل بين الزوجين نادرا وأحيانا، فوصل إلى البيت ثم قال لها كلمة فقالت له كلمة، فأخذ علي نفسه وخرج من البيت وراح إلى المسجد ونام على التراب. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم يبحث عن علي بن أبي طالب، فدخل على ابنته فاطمة يسألها: أين علي؟ قالت: لقد جرى بيني وبينه شيء فغاضبته، أي الذي أنا غضبته فغاضبته، فخرج لا أدري أين ذهب. فخرج الرسول يقول: انظروا عليا، يبحث عنه، يقول لي: انظروا عليا. فذهب رجل إلى يبحث عنه فوجده في المسجد نائما، فعاد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله وجدته نائما في المسجد. فذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه وجعل ينفذ، وقد خلص التراب إلى ثياب علي وإلى جسد علي، فجعل ينفض عنه التراب ويقول: قم أبا تراب، اجلس أبا تراب، اجلس أبا تراب. رواه البخاري في صحيحه من حديث سهل بن سعد رضي الله عنه وأرضاه. إخوة الإيمان، هكذا نتعامل، يجب أن نتعامل بالمعاملة الطيبة الحسنة، لأن نحكم أهواءنا وعقولنا. ولهذا أيها الإخوة الأكارم، قال الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، قال: دم في كظم غيظك تحمد عواقبك، أي كن دائما عندك عفو، عندك صفح، عندك صبر، دم على كظم الغيظ، على كظم الغيظ تحمد عواقبك، تكون عواقبك حميدة، ويذكرك الناس بالخير والثناء والدعاء الطيب بسبب معاملتك الحسنة. وهكذا إخوة الإيمان والإسلام أيضا كان الإمام ابن القيم عليه رحمة الله يقول: دخل الناس النار من 3 أبواب: باب شبهة أورثت شكا في دين الله جل وعلا، وباب شهوة أورثت تقديم الهوى على مرضاة الله وطاعة الله عز وجل، وباب غضب أورث العدوان على خلق الله. وهكذا أيضا يقول الإمام ابن القيم رحمه الله: أركان الكفر 4: الكبر
والحسد والغضب والشهوة. فجعل الإمام ابن القيم جعل الغضب ركنا من أركان الكفر. وقال بعض العلماء ثلاثة من الناس، ثلاثة لا يعرفون إلا في 3 مواطن. قال الجواد لا يعرف إلا في العسرة، الجواد الذي يجود على الناس بماله، الجواد لا يعرف إلا في العسرة، والشجاع لا يعرف إلا في المعركة، والحليم لا يعرف إلا عند الغضب، والحليم لا يعرف إلا عند الغضب. يا أخي إذا أردت أن تعفو عن الناس وأن تكظم غيظك فتذكر ما ورد من الآثار من الأدلة في فضل كظم الغيظ وفي فضل الصبر. يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من كظم غيظا، وفي رواية كتم غيظا وهو قادر على أن ينفذه، دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يزوجه من الحور العين ما شاء. رواه أحمد والترمذي من حديث معاذ بن أنس رضي الله عنه وأرضاه. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاء أبو الدرداء الصحابي الجليل قال: يا رسول الله أخبرني بعمل أدخل به الجنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي الدرداء: لا تغضب ولك الجنة. رواه ابن أبي الدنيا وغيره من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من جرعة أعظم عند الله أجرا من جرعة غيظ يكظمها المسلم ابتغاء وجه الله. فما أعظمك وما أعظم قدرك يوم أن يقال فيك الكلمات وإذا بك تضبط نفسك وتقف عند شرع الله وتستعيذ بالله. فإن كنت قائما جلست، وإن كنت جالسا اضطجعت، وإن كنت متكلما سكت، وإن كنت على غير وضوء توضأ وقلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فعملت بأسباب النجاة من الغضب ونجوت. وإذا به يعتذر إليك بعد لحظات الذي سبك والذي شتمك، وإذا بك ترتفع بين الخلق، ترتفع بسبب صبرك، بل ترتفع عند الله. ولهذا يقول بعض العلماء: إياك وعزة الغضب فإنه يفضي إلى ذل الاعتذار. الآن في هذه الساعة تحس بأنك قوي، وإذا بك تغضب، وإذا بك تحطم وتكسر وتشتم وتلعن وتطلق وتقول الكلمات السيئات، وإذا بك بعد لحظات إذا بك تعتذر ويحصل عندك الذل. فلماذا تذل نفسك؟ لماذا لا تقف عند شرع الله وتتمسك بدين الله؟ لا تغار إلا على محارم الله. فالرسول لم يكن يغضب إلا إذا انتهكت محارم الله، حرمات الله إذا انتهكت يغضب النبي. أما من أجل دنيا ومن أجل أمور تافهة لم يكن صلى الله عليه وسلم ذلك. فتخلق بأخلاقه واتصف بصفاته وامشي على سيره وطريقته صلى الله عليه وسلم. أسأل الله أن يهدي قلوبنا وأن يصلح قلوبنا وأن يزكي نفوسنا. اللهم ألهمنا رشدنا، اللهم ألهمنا رشدنا، اللهم ألهمنا رشدنا، وقنا شر نفوسنا، اللهم قنا شر نفوسنا، اللهم قنا شر نفوسنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم من أرادنا بسوء أو أراد بلادنا بسوء اللهم فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم ارفع عنا الغلا والربا والوبا والزنا والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهدنا، اللهم اجعلنا هداة مهتدين،
غير ضالين ولا مضلين. اللهم اجعلنا سلما لأوليائك حربا على أعدائك، نحب بحبك من أطاعك من خلقك، ونعادي بعداوتك من عاداك من خلقك. ربنا أطعناك بفضلك والمنة لك، وعصيناك بعلمك والحجة لك، فنسألك بوجوب حجتك علينا وانقطاع حجتنا إلا غفرت لنا ورحمتنا يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.